السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل من أوبو في الفئة السعرية المتوسطة، وهو الأوبو رينو 11 اف. موبايل جديد ضمن سلسلة الرينو من أوبو اللي اتكلمت عنها في فيديوهات قبل كده. لو حابين تاخدوا فكرة اللينك في خانة الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم، هنعرف في الفيديو كل المواصفات والمميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للموبايل، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، اما الواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز. والموبايل مضاد لقطرات الماء والغبار بشهادة IP65. اما ابعاد الموبايل، الطول 161.1 مللي والعرض 74.7 مللي، اما سمك الموبايل 7.5 مللي والوزن 177 جرام. التصميم جيد مفيهوش اي مشاكل، وكمان الوزن والتخانة حاجة روعة. الموبايل هيكون سمباتيك في الايد. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري، وبيدعم بصمة الاصبع موجودة في الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وللاسف يا صديقي الموبايل بيدعم سماعات مونو عادية وليست ستيريو، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات وتشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغة. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهة كولور OS 14 احدث واجهة من اوبو. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الاوبو رينو اف. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. والبداية مع البطارية واللي بتكون بسعة 5000 ملي امبير، وشاحن سريع سوبر فوك بقوة 67 واط هيشحن في وقت قليل، ومنفذ الشحن تايب سي. والموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدمه زي الباور بانك وتشحن بيه اي موبايل تاني. البطارية هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، وكمان هيساعد في توفير الطاقة ضد تصنيع المعالج ال6 نانومتر. اما مساحه تخزين الرينو 11 اف، الموبايل بنسخه وحيده رام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 256 جيجا بايت، والرام بيزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. والموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحه الخارجيه. اما عن شاشه الموبايل، بتكون قويه من نوع الاموليد على شكل الثقب بحجم 6.7 بوصه بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2412 بكسل، مع كثافة بكسلات 394 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم معدل تحديث 120 هرتز هيفرق في سرعة الاستجابة بشكل كبير خاصة في الألعاب التقيلة. ومعدل السطوع 1100 شمع علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. وبتدعم خاصية ال HDR 10 بلس، وعليها طبقة حماية باندا جلاس، وبتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع في كل الاستخدامات، سواء في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور، أو حتى في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة. الشاشة بتقدم أداء قوي لأنها من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير. والشاشة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس بتكون واضحة ما فيهاش أي مشاكل، وألوانها متناسقة جدا. نيجي بقى لأداء الموبايل. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي من شركة ميديا تك ديمينيستي 7050 5G ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي مالي جي 68، المعالج من أهم مميزات الموبايل، وهيقدم أداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، سواء في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور، أو حتى في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير. المعالج بيقدم أداء سريع وسلس، ومن أهم مميزاته بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. نيجي بقى لكاميرات الرينو 11 اف، والبداية مع الكاميرا الأمامية واللي بتكون بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4، وبتدعم المثبت البصر الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير. وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، ومن أهم مميزاتها بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، ودي حاجة محترمة الصراحة. أما الكاميرات الخلفية بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7، وبتدعم المثبت البصر الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة. أما الكاميرا الثانية بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحة عدسة 2.2، والكاميرا الثالثة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة بفتحة عدسة 2.4.
طبعا الكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع ال HDR والبانوراما والتصوير الليلي والتصوير البطيء والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي وتصوير الفيديوهات بجوده ال 4K زيها زي الكاميرا الاماميه. الكاميرات الخلفيه في الموبايل هتقدم اداء رائع من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه ما فيهاش اي مشاكل، بالاضافه لتصوير الفيديوهات بجوده ال 4K يعني حاجه عاليه هتاخدها في الرينو 11 اف. بالنسبه للكاميرات نيجي بقى لالوان الموبايل، الاخضر والازرق والبنفسجي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. تعالوا بقى نشوف علبه الرينو 11 اف موجود فيها ايه. بيكون موجود في العلبه الموبايل وعليه سكرينه من الشركه، وموجود راس الشاحن بقود 67 واط وكابل USB تايب سي وجراب لحمايه الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شريحه الاتصال ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهاده الضمان. مش بيكون موجود في العلبه سماعات الهاند فري وده اصبح امر عادي. تعالوا بقى نعرف العيوب والمميزات للرينو 11 اف. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. المهم هبدا اولا بالعيوب. اول عيب في الموبايل لا يدعم تركيب كارت ميموري، والعيب الثاني لا يدعم مدخل سماعات الاذن، اما العيب الثالث لا يدعم سماعات السيري وبيدعم سماعات مون عاديه. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. اول ميزه في الرينو 11 اف تصميم رائع ووزن وتخانه ممتازين الصراحه، الموبايل هيكون سمباتيك في الايد. والميزه الثانيه في الموبايل البطاريه كبيره وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم. اما الميزه الثالثه المعالج بيقدم اداء سريع وقوي في كل الاستخدامات سواء الالعاب الخفيفه او حتى في الالعاب الثقيله او في الاستخدامات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور او في اي استخدام انت عايزه. اما الميزه الرابعه في الرينو 11 اف الشاشه بتقدم اداء قوي وسريع وسلس في كل الاستخدامات والوانها متناسقه جدا، والسطوع في ضوء النهار جيد خاصه تحت اشعه الشمس. اما الميزه الخامسه في الموبايل الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي بتقدم اداء رائع من حيث الجوده والالوان وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K. والميزه السادسه في الرينو 11 اف الكاميرات الخلفيه بتقدم اداء رائع من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه ومحترمه. دي العيوب والمميزات. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو وهي سعر الاوبو رينو 11 اف. هقول السعر بالدولار وباليورو، لو انتوا حابين تعرفوا السعر باي يوم سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل للنسخه الوحيده رام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت $305 و285 يورو. الموبايل على فكره نزل تايلاند. ده سعر الموبايل بالدولار وباليورو. زي ما قلت لحضراتكم لو انتوا حابين تعرفوا السعر باي يوم سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. وحاجه مهمه جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق، كل سوق وله ظروفه. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام. So I won't dance again. Oh baby.